اسمع mon pote, mon pote, سقسيه الحزب، سقسيه على الحزب تاعنا كيفاش يسموه. واش اسمه الحزب تاعك؟ الحزب تاعي انا يسموه العطاء. مسطين. هتسمى في وقت السكنة تعطيهم وكل. نعطيهم، انا قلت هو كي شغل حمزة انا حنديره هو اللي تحتي. راك معايا؟ النايب تاعي يجي هو اللي تحتي، هو اللي يعطيهم السكن، هو اللي يعطيهم الاول، وكي ما يقدرش على الشوارع نعطيهم انا. يا ودي، لا، لا، لا. حمزة معك.